شواطئ البحار دايما بيكون لها سحر جميل، ودي تعتبر أحلى حاجة ممكن نشوفها على كوكب الأرض. وهنتعرف على أجمل وأغرب شواطئ في العالم، شواطئ جزر المالديف. ودي بتتميز بمنظرها الجميل واللي بيشع ضوء غريب، أحمر في النهار وأزرق في الليل. طب لما هو بيكون أحمر في النهار، إيه اللي بيخليه يتحول للون الأزرق؟ في الحقيقة إن سبب تحوله للون الأزرق المضيء هي الأعشاب والعوالق النباتية واللي تنمو بكثرة على شواطئه. لأن العوالق النباتية والميكروبات البحرية دي بتتميز بوجود تركيبة بيولوجية نادرة جدا بتجعل الشاطئ ده طبيعة خلابة وجمالها ممكن يسحر أي حد يشوفها. عشان كده الشاطئ ده اسمه بحر النجوم. وكانت جزر المالديف ديت واحدة من أفضل الأسرار المحفوظة في العالم، وبقت دلوقتي من أكتر الأماكن السياحية اللي بنحب نشوفها ونستمتع بمنظرها الخيالي ده. والميزة المهمة بقى إننا نقدر نمارس أي أنشطة مختلفة على الجزيرة زي الغوص والسباحة وباقي الأنشطة المائية الأخرى. وفي كتير من الباحثين اللي قالوا إن العوالق النباتية والميكروبات البحرية دي بتكون سبب في خوف الحيوانات المفترسة كتير اللي بتتحرك عند الشاطئ، لأن في الوقت ده الشاطئ بيشع ضوء عالي جدا، فبتكون سبب في خوف الحيوانات إنها بترجع وبتبتعد عن الشاطئ. وفي الحقيقة إن الظاهرة الجميلة دي بتحصل دايما في فصل الصيف. وبقى بحر النجوم ده هو أحد الظواهر الطبيعية الجميلة، والشاطئ المضيء ده أو بحر النجوم ده اللي خلى جزر المالديف تتميز عن أي بلاد العالم. ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وسبسكرايب واستنونا في فيديوهاتنا الجديدة.